رشيد رافع. صافا هاني الوقت، ما نكذبش عليكم، السبت في العشية في بزاف ديال الحوايج خايبين وبزاف ديال الحوايج زينين. شكرا خويا، لا يخطيك، تبارك الله عليك. رايان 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 حمادة هلال، انت خرجتي لي على السكيتش، ندخل سكيتش اخر. فكرتيني كاين واحد النوع ديال الشباب، هذاك اللي كيمشي ورا الفطور، عرفتي كيمشي ورا الفطور ديما كوكان. بغيت دابا خليني ندخل في الحياة. السبت اخوتي، السبت بالليل كتمشي الهبة، كيمشي كلشي، surtout في العلب الليلية. شحال من واحد دابا كتلقى جالس هنا كيحكم في اسره على قدا، وبالليل نهار السبت كتلقى دريه قد بنتو شاده ليه الكرافطه وطالع فوق شي comptoir وبارك عليه، ويا الحاجة ويلي ويلي حاج. السبت شكون اللي كيعرف ليه؟ الناس اللي classe اللي كيديروا samedi soir، البعابعيه، مساخه الوالدين، نهار السبت من الصباح هو كي préparer ليه، في الاخر كيتشدوا كاملين. samedi soir، اي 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 نسطروا على samedi soir. كيجي السيد من الدار عند مرتو في samedi soir، كيلقاها دات وليداتها عند ماماها، حيت عارفين راسهم غيجيو ça marche pas. كيمشيو كيجلسوا في restaurant en face مع البحر، كياخذوا طبق ديال الحوت ب 3000 درهم، بقعة في الرحمة. اصلا غادي يسير دير 850 الف فرانك، وخوتي دوك الناس اللي لاباس عليهم ما كيكملوش الطبق، كيخليو تحت الطبق. انا زيتونه تبقى à emporter، فريته à emporter، اي حاجة à emporter، سربايه راهي ساد على à emporter. ما يمكنش انا نخلي انا داكشي تما يضيع. تيجلسوا ويا في اجواء رومانسية، تيقول لها chérie واش عقلتي اول مرة تلاقينا؟ كتقول لي هي لا ما عقلتش. كيقول لها حتى انا ما عقلتش. طبيعة الحال تلاقاو في ظروف غامضة، تلاقاو ناشطين. قال لها عرفتي امتى تلاقيت انا وياك؟ 1966، 1959. الذاكرة قوية. كيركب لها خاتم ديال الكريستال، زوينة هي مرتو، كي دايرة لابسه كسوه حمراء من داك الشيء الرفيع، وديرها واحد كاشكول ديال بيبي نتيوات، ولابسه كولون في المستوى، كولون كل 3 ايام تتشونجيه، ماشي بحال هذاك اللي واخده كولون ب 10 دراهم وكتفرك فيه عند مول المحل وكتقول لي هذا الكولون هذا في الصابون ما يشربش، يكمي يشيش يديروا كاملين. عاد دوك الملابس الداخلية المغاربة حنا عندنا فيهم الضرر. شحال من واحد كيبان لك classe لابس مزيان وكذا، بيسماطي ما عندوش، كتلقى دار ديال شي حزب ولا شي حاجة. surtout انا اللي كيعجبني هما هذوك التقاصر اللي كيشدوا في البرد، فاش كتلبسهم مع شي سروال كيشدوا، خصهم يكونوا تقاصر في المستوى، تيديروا ديك كيشدوا، فهمتي؟ كتحرك انت كيبقاو شادين التقاشر. او كتلاقى مع الدريه كتقول لك انا غادا ندير shopping، عندك 60 درهم، حشومه تقولي shopping، لا 60 درهم قولي انا غادي نتقدى، غادي نحوس، غادي نفوج. جيت المغرب انا مؤخرا، كنت في فرنسا، مشيت تما، او صفقوا على فرنسا والله شفتي. مشيت فرنسا، مع دخلت فرنسا بحال تما دخلت لواحد بوتيكا، السلام عليكم. وعليكم السلام. قالت لي oui qu'est-ce que raconte؟ قلت لها الله يخليك بغيت شي t-shirt t-shirt. قالت لي quelle taille؟ قلت لها F. قالت لي ça veut dire quoi؟ قلت لها facile. جابت لي F، لبست، وصلنا للسروال. قالت لي quelle taille M M؟ قلت لها deux F، قلت لها زعما جوج فردات. لبست السروال، لبست الصباط، جاني زوين. قلت لها مدام شحال؟ قالت لي 1800. oh non، 2000 درهم ما عنديش. قلت لها لا قصاص c'est très cher. قالت لي F attention فرنسا. هو المغرب، مشيت المغرب خديت mocassin، كتعرفوا mocassin؟ خديت mocassin ب 120 درهم من باب مراكش، مشيت بيه حتى لسباته، ما بقاش mocassin ولا بالغينا. وولد الحرام داك mocassin النهار الاول فاش كتاخدو كيكون موجود في التجنيد معاك، كتبدا تمشى به كيبدا يترعون، surtout لا كنتي لابسو بلا تقاشر كتبدا تسمع، كتحس براسك بحال غادي فوق اومليطه. ولد الحرام تيسخن تيسخن. حنا المغاربة تبارك الله عندنا شي رجلين، كاين اللي ما عندوش رجل عنده بقعة ارضيه. عرفتي كتلقى رجليه كبيرة وكتلبس الصنداله ديال الصباح، ما كتبقاش سميتها بالصنداله الصباح، كتولي سميتها الصباح ديال الصنداله. ديك الصنداله تتغبر، وعنده الشقاقي في القدام، تخشي فيهم 10 دراهم شقفة دوز. غالبا كتلقى سميتو عزيز، سميتو عزيز، وكيمشي للقهوة كيشرب الحليب بالويسه دفعه واحده، كيردع. كتلقى عزيز عليه الشحمه وطويل. كتسمع نهار الجمعة اللي حداه الشحمه يعطيها العزيز، هو اللي كيعرف ليها. حتى هو كيفتخر بالحيوانات ديالو انه كياكل الشحمه. انا واحد القضية اللي ما بغاش تفهم ليا هو كسكسو نهار الجمعة في واحد الربيع ولا وين عليه ميكا capitaine ديال الخضار. هذاك الربيع هذاك ما شنو ها كنزهاو معاه، كيهزو با كيبوسو يحطو، تهزو امك تبوسو تحطو. شنو الجزار هذا ليش شو داير؟ خايسو قبيح vraiment. كاين مشاكل بزاف vraiment. انا صراحة اللي كيعجبني هما الدريات، كيفاش الفرص في الحياة عندهم. شوف مثلا الدريه كيجي عندهم مدير ديال الشركة كيقول لها ضربي معنا stage 3 شهور، الا عجبتينا غادي ناخذوك. فعلا كتضرب 3 ايام، كتعجب المدير، كياخذ المدير كياخذ لها طوموبيله زوينة وكتطلع على الطوموبيله، الله يسهل عليك. الدري لا، كيقول لها ضرب معنا 3 شهور، الا عجبتينا غادي ناخذوك. كيضرب 3 ايام، تيقول لهم شي قالب هذا خوتنا بغا يديروا علينا، كيخرج. انا اللي كيعجبوني هما الدريات ديال القطار. هاي هاي هاي، هذوك اللي ما كنشوفوهمش. كتقول لك القطار الآتي من كازا، بني ملال، وجدة، خنيفرة، سبليون، أناناسا، حمادة، إبراهيم، مصطفى، برشلونة، إسبانيا، والمتوجه إلى كندا، شفشاون، مراكش، خميسات، بني ملال، بنكرير، مراكش، سوف يتأخر 20 دقيقة. وهي بوحدها دات 10 دقائق وكتعاود français: mesdames et messieurs je le revisite. هو صافي خلي نشوف بيناتنا. بغيتي تنقول عرفوا القطار الآتي سوف يتأخر. Oh, c'est pas professionnel, non, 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 non. وباش كيساليو معاك، كتدخل كتلقى واحد الدريه تما كتقول لك واش بغيتي ال rapide ولا العادي؟ شنو الفرق بيناتهم بجوج؟ ال rapide ما كيوقفش في برشيد وسطات، العادي هبيل فيما ولا يوقف، ما يقضي حاجة يوقف. داكشي علاش العمليات الارهابية ما كيصدقوش عندنا في ال train، حيت ال train كيدير retard. داروا حسابات في الدول المتقدمة الاستيبومولوجيا، لقاو القطار عندهم العام كامل même pas كيدير 5 دقائق دير retard. جاو داروا هاد الحسابات عندنا في المغرب، لقاو 4 شهور اللي خدامه، 8 شهور كلها الراحة الراحة الراحه. كتقول لك واش بغيتي première classe ولا deuxième classe؟ بجوجهم il fait chaud à l'intérieur. واحد القضية نصيحة تبقى بيناتنا، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. Normalement القطار ديري فيه واحد الحاجة اللي هي les toilettes ديال القطار. هذيك les toilettes ديال القطار مختصة لشي حوايج خفاف، مثلا tiramisu، salade fruits، césarienne، هابا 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 بحال هكا هابا، ماشي لا هابا لا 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 لا. هذا رشاشات، حمامات، هنانات، انت بحال هكا صافي وخرج غرش. لا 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 حياء في الدين، كنا كنأديو بنفس الطريقه. ما كاينش شي واحد كيدير لها صوابي كتر الراحه. لا، normalement فين كتوقع والله tiramisu، salade fruits، هبهبات، رشاقات، دخل غتفوه وخرج. او ديك النهار دخلت قطار لقيت واحد السيد دير كسكسو كسكسو كسكسو، او خايسو يحط الجاكيطه ديالو دير ديك. شوما قطار غادي، الناس غادا. انا صراحة كانت عندي واحد الامنيه، شنو هي؟ هي انني نمشي لشي اوتيل انا و réservé 5 étoiles وكذا. واحد النهار كانت عندي 1500 درهم، 800، مشيت لواحد l'hôtel، مشيت لهذاك l'hôtel بحال هكا، ديت ميكا فيها معجون الاسنان و dentifrice. دخلت عند هذيك السيدة اللي في l'hôtel، قالت لي السلام عليكم monsieur، déjà réservé. قلت لها اولا انا ماشي مسيو، انا garçon. ثانيا الله يجازيك بخير وريني ال chambre ديالي وعطيني السوارت. وهي تجبد لي la carte. قلت لها اختي انا راه جيت عندك ولد البلاد وجايب رزقك، هاد la carte ديالاش؟ قالت لي الهروي راه هاد la carte غديرها في ال chambre غتحل. قلت لها شرحوها لينا. طلعت ال chambre ديالي بحال هكا، درت la carte طق، ما لقيتش الضو. ولد البلاد غيتصيد، هو ما كاينش الضو. كضحك، كلشي ماشي l'hôtel هنا العفاريت. ها les étoiles. هي زعما الجمع ديال الوطيلات بزاف. مشيت بحال هكا، هوت عندها، قلت لها: اختي، الله يجازيك بخير، راه ما عنديش الضو في ال chambre ديالي. جاوبتني بهدوء: الهروي راه ديك la carte غتحشا غيشعل الضو. قلت لها كتبوها كبيرة ولا شي حاجه. قلت لها: ما كاينش اللي يدخل عليا ال chambre؟ قالت لي: لا، ما كاينش اللي يدخل عليك ال chambre. قلت لها: متاكده؟ قالت لي: اه، متاكده. هو عاوتاني دز من حدا، جبت droguerie، قلت لها: طلع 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 طلع، travail travail. طلع عندي ال droguerie، ضرب لي الساقطه من الداخل. الامن والامان، الله، عاد باش ارتاحيت. حنا الحمد لله المغاربة فاش كنمشيو لوطيل عاد باش كتبان ديك الشبعه ديالنا. اول حاجة كنديرو، كاين اللي كيدير دوش، وماشي دوش عادي، كيعمر البرمة حتى الفم، حاجة الله يقضيها الله، كلشي على حساب الشركه. كنديو البينوارات، كنديو الفوطات. ميرسي. عاد باش كاين واحد النوع ديال الشباب في السفر، اش كيقول ليه دماغه؟ تيجلس في هذاك الكار ديال 40 درهم، تيخلي حداه بلاصة خاويه، كيلوح فيها مجله. مثقف. اش كيقول ليه الضمير الباطني الداخل ديالو؟ كيقول لي: صبر وخلي هاد البلاصة خاويه، غتطلع دريه زوينه، غتقول لك: oh t'es beau، غتجلس معاك وغتضربوا الشوا في بن وتقول لك: انا متمزك معاك ليزيات، وغيعجبك الحال. فعلا كتطلع دريه زوينه، كتقول لي: خويا، ديك البلاصة حداك خاويه؟ هو كيجاوبها بحال هكا: اه. كتقول لي: واحد الدقيقه. كتمشي تجيب جداها، عندها 75 سنه، جداها كتقول لها نترد ليها البال، توصل لبن تهود. جداها ماشي مراة عاديه، دوك العيالات الكبار، فيها ريحه القطران والحلبه، تقول كابره في الفيسه، وعندها وشمه هنا ديال تركيا واشماها، والطريق كاملة وهي كتقرع، كتسمع الجواد كتحضرهم. ميرسي مراكش. والان سيداتي سادتي، مفاجاة العرس، السادة اللي غتغني لينا غنخليوها لكم مفاجاة حتى تشوفوها. بطبيعة الحال هي معروفة ومحبوبه وعند الناس كيبغيوها بزاف. بغيتكم تصفقوا لها بحراره، اسمها حرارة وفي المرارة.